في البداية وقبل السماوات والأرض ب2000 عام خلقت 7 أشياء. التوراة وكتبت بنار سوداء على نار بيضاء، ورقدت في حجر الرب والعرش الإلهي الذي شيد في السماوات، وفيما بعد وضع على رؤوس الهيوت. والجنة عن يمين الرب والنار عن شماله، والملأ السماوي أمام الرب مباشرة. وعلى مذبحه جوهرة نقش عليها اسم المسايا، وصوت يصيح عاليا عود إلي يا بني البشر. وعندما استقر عزم الرب على خلق العالم، استشار التوراة وكانت نصيحتها: إن ملكا دون جيش ودون حاشية وجلساء لا يكاد يستحق اسم ملك، إذ ليس هناك من يعبر عن التعظيم الواجب له. وسر الرب بالإجابة سرورا عظيما، وهكذا علم ملوك الأرض بقدوته الإلهية ألا يقوموا بشيء قبل أن يستشيروا الناصحين أولا. قدمت التوراة نصيحتها مع بعض التحفظات، فقد كانت تشك في قيمة العالم الأرضي مع الخطيئة المترسخة في طباع البشر، الذين كانت على يقين من أنهم لن يراعوا أحكامها. لكن الرب بدد شكوكها وأخبرها أن التوبة قد خلقت قبل ذلك بوقت طويل، وستتاح الفرصة للخاطئ بأن يقوم طريقه. وبالإضافة إلى ذلك، فإن خدمة الهيكل سوف تمنح القوة على تكفير الذنوب، وأن الجنة والنار إنما القصد منهما أن يقوما بوظيفة الثواب والعقاب. وأخيرا فإن المسيا قد عين ليأتي بالخلاص الذي سينهي واقع شقاء البشر. وليس هذا العالم الذي يسكنه الإنسان هو أول الأشياء الأرضية التي خلقها الرب، فقد صنع عوالم عديدة قبل عالمنا، لكنه أفناها جميعا لأنه لم يرضى عن أي منها إلى أن خلق عالمنا. وحتى هذا العالم الأخير ما كان ليتمتع بالدوام لو لم يكن الرب قد نفذ خطته الأصلية في حكمه وفقا لمبادئ العدالة الصارمة. وعندما رأى أن العدالة وحدها ستفني العالم، ربط الرحمة بالعدالة وجعلهما يحكمان معا. وهكذا منذ بداية كل الأشياء ساد الخير الإلهي الذي بدونه ما كان لشيء أن يستطيع مواصلة الوجود. ولولا الخير الإلهي لكانت جحافل الشياطين قد أسرعت بوضع نهاية أجيال البشر، ولكن شاءت رحمة الرب أنه في كل نيسان يقترب السرافيم من عالم الشياطين ويبث في قلوبها الرعب، فيرتدع عن إيذاء البشر. وأيضا إن لم يكن الرب قد وضع رحمته على الضعفاء، لكانت الحيوانات المفترسة قد قضت على الحيوانات المستأنسة منذ زمن طويل. وفي شهر تموز، عندما تكون قوة البهائم عند ذروتها، يزأر عاليا لدرجة أن كل الحيوانات تسمعه، وتبقى خائفة مذعورة طوال عام كامل، وتصبح أفعالها أقل وحشية عن طباعها. وأيضا في تشرين، يخفق الطائر العظيم زيز بجناحيه ويطلق صيحته، ولذا فإن الطيور الجارحة والنسور تفر مذعورة، وتخشى الانقضاض على الطيور الأخرى والتهامها في جشع. وأيضا لولا رحمة الرب لكان عدد كثير من الأسماك الكبيرة قضى على الأسماك الصغيرة، لذلك في شهر تبت يصبح البحر هائجا، إذ يزفر وحش اللقيائيان بالماء عاليا، ويصبح السمك الكبير قلقا فيقيد شهواته، وبذلك ينجو السمك الصغير من شراهته. وتتجلى رحمة الرب في الحفاظ على شعبه إسرائيل، فما كان له أن ينجو من عداوة الآخرين لو لم يكن الرب قد سخر له الملكين ميكائيل وجبرائيل. وكلما يعصي شعب إسرائيل الرب وتهاجمه ملائكة الشعوب الأخرى، يدافع عنه حارساه المخصصان له، وتكون النتيجة لذلك أن تخافهما الملائكة الأخرى. وعندما تخاف ملائكة الشعوب الأخرى، فإن هذه الشعوب نفسها لا تجرؤ على تنفيذ مؤامراتها ضد شعب إسرائيل. ولأن رحمة الرب هي الحاكمة على الأرض كما في السماء، يخصص لملائكة الإفناء مكانا في أقصى طرف السماوات لا يتحركون منه أبدا، بينما تحيط ملائكة الرحمة بعرش الرب تحت قيادته. في أول أيام الخليقة أبدع الرب 10 أشياء: السماوات والأرض، وتوه وبوه، والنور والظلام، والريح والماء،
ومدة النهار ومدة الليل. ورغم أن السماوات والأرض تتكون من عناصر مختلفة تماما، فإنهن خلقن مع ذلك كوحدة واحدة، مثل الحلة وغطائها. وقد صيغت السماوات من نور لباس الرب، والأرض من الجليد الذي تحت العرش الإلهي. وتوه هو شريط أخضر يغلف العالم ويشتت الظلام، ويتكون بوه من حجارة في الهاوية، وهي التي تنتج المياه والضوء الذي خلق في البداية. وقد كان ضوء اليوم الأول سيمكن البشر من رؤية العالم بنظرة واحدة، ولكن بسبب أجيال الخطيئة والذين لم يكونوا ليستحقوا بركة مثل هذا الضوء، أخفاه الرب، لكنه سيظهر في الدار الآخرة للمؤمنين. وقد خلقت 7 سماوات كل تخدم غرضا خاصا بها، فالأولى هي الظاهرة للإنسان وليس لها من وظيفة سوى تغطية الضوء أثناء الليل، ولذا فهي تختفي كل صباح. وثبتت الكواكب في السماء الثانية، وفي الثالثة صنع المن للمتقين في الآخرة. وتحتوي الرابعة على أورشليم السماوية مع الهيكل، حيث يرأسها ميكائيل ككاهن أكبر، ويقدم أرواح المتقين كقرابين. وفي السماء الخامسة يقيم ضيوف الملك ويسبحون بحمد الرب، ولكن في الليل فقط، إذ أنه في النهار تكون مهمة إسرائيل أن يسبح للرب. والسماء السادسة هي بقعة غامضة، إذ هناك تنشأ معظم الابتلاءات المقدرة للأرض ولسكانها، ويتكوم الجليد أكواما وكذلك البرد، وهناك أروقة مليئة بالسم وحوانيت معبأة بالعواصف والدخان. وتفصل هذه الغرف السماوية أبواب من النار، وهذه الغرف يشرف عليها كبار الملائكة. وقد أزعجت محتوياتها الفتاكة السماوات حتى زمان داود، ولذلك دعا داود الرب أن يطهر مسكنه من كل ما يفيض بالشر، فلم يكن من اللائق أن تتواجد أشياء كهذه بالقرب من الرب، ولذلك تم التخلص منها إلى الأرض. والسماء السابعة لا تحتوي إلا على كل ما هو خير وجميل، الحق والعدل والرحمة، ومخازن الحياة والسلام والبركة، وأرواح المتقين، والندى الذي سيحيي به الرب الموت يوم البعث. وفوق كل شيء العرش الإلهي، يحيط به السيرافيم والشروبيم، والهيوت المقدس والملائكة الموكلين. وكما خلق الرب 7 سماوات خلق 7 أراضين، يفصل كل منها عن الأخرى 5 طبقات. وفوق الأرض السفلى وهي السابعة وتسمى إرتس، يرقد بالتتابع الهوة والتوه والبوه وبحر ومياه. ثم نصل إلى الأرض السادسة وهي مسرح جلال الرب. وبنفس الطريقة تنفصل الأرض السادسة عن الأرض الخامسة التي تحتوي على جهنم، وهناك يحرس أرواح الأشرار ملائكة العذاب. والأرض الرابعة هي موضع الجداول والأنهار، والأرض الثالثة تسمى البر الرئيسي، وتحتوي على الأنهار الكبيرة والينابيع. الأرض الثانية هي التي تسكنها مخلوقات حية، وهي 365 فصيلة، كلها مختلف بالنوع عن فصائل أرضنا التي نعيش عليها. بعضها لها رؤوس بشر على أجساد أسد أو ثور، وأخرى لها أجساد بشر يعلوها رأس بعض الحيوانات. وبجانب ذلك يسكن تيبيل، وهم أناس لكل منهم رأسان و4 أيد وأرجل. ويحدث أحيانا أن تتشاجر أعضاء هؤلاء الأشخاص وخصوصا أثناء الأكل والشرب، إذ يحاول كل منها أن يستأثر لنفسه بأفضل وأكبر الأكلات، ويتميز هذا النوع من البشر بتقوى. وتسمى أرضنا هيليد، يفصلها عن تيبيل هاوية وتوه وبوه وبحر ومياه. وهكذا ترتفع أرض فوق الأخرى من الأولى إلى السابعة، وفوق الأرض السابعة تتكور السماوات من الأولى إلى السابعة، وآخرهن موصولة بيد الرب. ويستغرق السير من الأرض إلى السماوات 500 عام، وكذلك من طرف أي سماء إلى طرفها الآخر، ومن سماء إلى التالية. كما يستغرق نفس المدة الزمنية للسفر من الشرق إلى الغرب، أو من الجنوب إلى الشمال. ومن كل هذا العالم الشاسع ثلثه فقط مسكون، والثلثان الآخران مقسمان بالتساوي بين الماء والأراضي الصحراوية.
وفيما وراء الأجزاء المسكونة إلى الشرق توجد الجنة بأقسامها السبعة، وكل منها مخصص لدرجة من درجات المتقين. ويقع المحيط إلى الغرب وتتناثر فيه جزر على جزر يسكنها كثير من الناس المختلفين. وفيما وراءه هو الآخر توجد الدركات التي لا تنتهي والمليئة بالثعابين والعقارب، وكذلك المهجور من كل نوع من الخضرة سواء كان أعشابا أو أشجارا. وإلى الشمال توجد مخازن إمدادات نار الجحيم والجليد والبرد والدخان والثلج والظلام والعواصف. وفي ذلك الجوار توجد كل أنواع الشياطين والعفاريت والأرواح الخبيثة، ومسكنها عبارة عن رقعة عظيمة من الأرض يستغرق عبورها من طرف إلى طرف 500 عام. وفيما وراء ذلك يقع الجحيم. إلى الجنوب تقع الغرفة التي تحتوي على مخازن النار وكهف الدخان وفرن الرعود والأعاصير، ومن هنا فإن الرياح التي تهب من الجنوب تحمل الحرارة والاختناق إلى الأرض. ولولا الملك بالنيز الذي يرد الرياح الجنوبية بأجنحته لاحترق العالم. وفي الشرق والغرب والجنوب تتلامس السماء والأرض، لكن الشمال تركه الرب غير مكتمل لكي يتولى من يزعم أنه رب مهمة إكمال النقص، ويظل مدانا باعتباره مدعيا للألوهية. وبدأ تكوين الأرض من المركز، وكان حجر أساسها معبد ابن شتية، إذ أن الأرض المقدسة عند مركز سطح الأرض، وأورشليم عند مركز فلسطين، والمعبد موضوع في مركز المدينة المقدسة. وفي الحرم نفسه فإن الهيكل هو المركز، ويحتل التابوت المقدس مركز الهيكل الذي بني على حجر الأساس الذي هو بهذه الطريقة في مركز الأرض. ومن هناك انبعث أول شعاع ضوء واخترق الأرض المقدسة وأضاء الأرض كلها، ومع ذلك فلم يحدث خلق العالم إلا بعد أن طرد الرب حاكم الظلام. في اليوم الثاني أبدع الرب 4 أشياء: الفلك والجحيم والنار والملائكة. والفلك هو البلورة التي تمتد فوق رؤوس الهيوت، والتي تستمد منها السماوات نورها كما تستمد الأرض نورها من الشمس. وهذا الفلك يحمي الأرض من أن تبتلعها مياه السماوات، وهو يشكل الفاصل بين مياه السماء ومياه الأرض. وقد تبلورت إلى البلورة التي هي عليها بواسطة النار السماوية، والتي حطمت قيودها وكشفت سطح الفلك، وهكذا صنعت النار حاجزا بين السماء والأرض في وقت الخلق. ولا يتجاوز سمك الفلك 3 أصابع، ومع ذلك فهو يفصل جرمين ثقيلين كالمياه التي بالأسفل وهي أساسات العالم السفلى، والمياه الفوقية وهي أساسات السماوات السبع، والعرش الإلهي وسكن الملائكة. وكان فصل المياه إلى مياه علوية وأخرى سفلية هو الفعل الوحيد من نوعه للرب. وعندما أمر الرب قائلا لتجتمع المياه معا في مكان واحد، رفضت بعض الأجزاء أن تطيعه واقتربت من بعضها البعض أكثر. وفي غضبه على المياه عزم الرب على أن يترك كل الخليقة تنحدر إلى الفوضى مرة أخرى، واستدعى أحد الملائكة وأمره أن يهلك العالم. وفتح الملك عينيه وتدحرجت منهما نيران مستعرة وسحابات كثيفة وهو يصيح قائلا: يا من فرق البحر الأحمر. ثم بدأت المياه تحمد الرب قائلة: في مستقبل الأيام ستسبح مخلوقاتك بحمدك إلى الأبد، ويسبحونك بغير قيود، وسيمجدونك بغير حساب. وستصطفي إبراهيم من الخلائق خليلا لك، وستقول على أحد أبنائه ابني البكر، وسيحمل ذريته نور مملكتك على عواتقهم، وفي القداسة والطهر ستنعم عليهم بتوراتك. عندها خف غضب الرب وسحب أمره بهلاك العالم، لكنه وضع المياه تحت الجبال لتبقى هناك إلى الأبد. ولم يكن الاعتراض على التقسيم والفصل هو السبب الوحيد وراء تمرد المياه السفلية، فقد كانت المياه هي أول من سبح بحمد الرب. وعندما صدر الأمر بتقسيمها إلى علوية وسفلية، هللت المياه العلوية قائلة: بوركنا نحن الذين تميزنا بالإقامة قرب خالقنا وقرب عرشه الإلهي. وأخذت تتقافز وتحمد خالق العالم.
وخيم الأسى على المياه السفلية وأخذت تنوح قائلة: يا ويلنا إذ لم نقيم في حضرة الرب ونسبح بحمده مع رفاقنا، ولذا فقد هبت مرتفعة لأعلى إلى أن كبسها الرب ودفنها تحت الأرض. ومع ذلك فلم تترك دون أن تثاب على ولائها، فحينما تريد المياه العلوية التسبيح بحمد الرب، لا بد أن تطلب الإذن أولا من المياه السفلية. وكان اليوم الثاني يوما كئيبا بسبب وجود الانفصال، وكان أيضا اليوم الذي خلق فيه الجحيم، ولذا فلم يستطع الرب أن يقول عن هذا اليوم كما قال عن الأيام الأخرى أنه يوم جيد. وللجحيم 7 أقسام كل منها تحت الآخر، ويتطلب الأمر 300 عام لقطع ارتفاع أو عرض أو عمق كل قسم. ولكل قسم من الأقسام 7 بدوره 7 أقسام، في كل منها 7 أنهر من النار و7 من البرد. وعرض كل منها 1000 ذراع، وعمقه 1000، وطوله 300,000، ويتدفق كل منها خارجا من الآخر، ويشرف عليها 90 من ملائكة الهلاك. كذلك يوجد في كل قسم 7000 كهف، في كل كهف يوجد 7000 شق، وفي كل شق 7000 عقرب، ولكل عقرب 300 حلقة، وفي كل حلقة 7000 كيس للسم، يتدفق منها 7000 نهر من السم الفتاك، إذا لمسه أحد بيده ينفجر في الحال ويتمزق كل عضو فيه منفصلا عن جسده، وتتقطع أحشاؤه ويسقط على وجهه. كذلك يوجد 5 أنواع مختلفة من النار في الجحيم، فإحداها تلتهم وتمتص، والأخرى تلتهم ولا تمتص، بينما الثالثة تمتص ولا تلتهم، ونار أخرى لا تلتهم ولا تمتص، ونار تلتهم النار. وتوجد فحمات ضخمة كالجبال، وفحمات ضخمة كالتلال، وفحمات باتساع البحر الميت، وهناك أنهار من القطران والكبريت تتدفق وتتوهج كالفحمات الحية. وكان ثالث ما خلق في اليوم الثاني هو أسراب الملائكة، والسبب الذي لم يخلقوا لأجله في اليوم الأول كان مخافة أن يظن البشر أن الملائكة قد ساعدت الرب في خلق السماوات والأرض. والملائكة التي صيغت من النار لها أشكال النار طالما هي في السماء، وعندما تهبط إلى الأرض لتنفذ أوامر الرب، فهي إما تتحول إلى رياح أو تتخفى في هيئة البشر. وتوجد 7 مراتب للملائكة، فأعلى الملائكة درجة هم المحيطون بالعرش الإلهي من جميع الجوانب تحت قيادة الملائكة الكبار ميكائيل وجبريل وأورئيل ورافائيل. لكن إسرائيل مفضل على الملائكة، فعندما يلتف الملائكة حول العرش الإلهي على هيئة جبال نارية ويحاولون رفع أصواتهم تعظيما للخالق، يسكتهم الرب قائلا: اصمتوا حتى أسمع التسابيح والصلوات والألحان العذبة لإسرائيل. وعندما تبدأ ساعة تسبيح الملائكة، يخطو البشير الإلهي الملاك شمئيل إلى نوافذ السماء الدنيا، ليصغي إلى الأغاني والصلوات والتسبيحات التي تصعد للسماء من الكنيس وبيوت التعلم، وعندما ينتهون يعلن الختام للملائكة في كل السماوات. يأوي ملائكة التسبيح إلى غرفهم ليتطهروا بماء التطهير، وليغطسوا في نهر جار من النار واللهيب 7 مرات، ويتفحصون أنفسهم بعناية 365 مرة، ليتأكدوا من عدم التصاق أي دنس بأجنحتهم. وعند ذلك فقط يشعرون بأنهم قد أصبحوا مهيئين لتسلق السلم الناري لينضموا إلى ملائكة السماء السابعة، ويحيطوا بعرش الرب مع حشمال وكل الهيوت المقدس. وينشد الملائكة الأغاني مسبحين بحمد الرب في آن واحد وبنفس الكلمات وبنفس الألحان، وقد تزينوا بملايين التيجان النارية. حتى هذا اليوم كانت الأرض سهلا منبسطا ومغطاة بكاملها بالماء، وما كادت تجتمع المياه معا لتسمع إلى كلمات الرب، إلا وظهرت الجبال في كل مكان وتجمعت المياه في الأحواض العميقة. لكن الماء كان عنيدا، إذ قاوم الأمر بشغل المواقع المنخفضة وهدد بغمر الأرض، إلا أن الرب أعاده قصرا إلى البحر وأحاط البحر بالرمال، ومتى ما فكر الماء في تجاوز حدوده، فإنه يرى الرمال فيرتد خاسئا حسيرا.
وما كانت المياه إلا مقلدة لرئيسها راهاب ملاك البحر الذي تمرد عند خلق العالم. وقد أمر الرب راهاب أن يستوعب الماء، لكنه رفض قائلا: لقد نلت ما يكفي، وكانت عقوبة هذا العصيان الموت. ويستقر جثمانه في أعماق البحر، ولا يزال الماء يفوح بالرائحة النتنة التي تفوح منه. وكان المخلوق الرئيس في اليوم الثالث هو مملكة النباتات الأرضية ونباتات الجنة. وكان أولها أشجار الأرز اللبناني، والتي من فخرها بكونها خلقت أولا سمقت عاليا في الهواء، واعتبرت نفسها المفضلة من بين النباتات. ثم تكلم الرب قائلا: إنني أكره الغطرسة والتكبر، لأنني أنا المتكبر وحدي ولا أحد سواي. وخلق الحديد في نفس اليوم، فبدأت الأشجار تبكي، وعندما سألها الرب عن سبب بكائها قالت: نبكي لأنك خلقت الحديد لنجتث به من جذورنا، ولطالما كنا نظن أنفسنا أعلى ما على ظهر الأرض، وها هو الحديد مدمرنا. أجابها الرب قائلا: أنتم أنفسكم ستمدون الفأس بيد، وبدون مددكم لن يستطيع الحديد فعل شيء ضدكم. وقد صدر الأمر بحمل بذور من نفس النوع إلى الأشجار وحدها، لكن أنواع العشب الكثيرة رأت أنه لو كان الرب لا يرغب في تعدد الأشجار والعشب، لما أرشد الأشجار لتحمل ثمرات من جنسها فيها البذور، خصوصا والأشجار تميل للانقسام إلى فصائل. وكان أهم ما عمل في اليوم الثالث هو خلق الفردوس. ومدخل الفردوس عبارة عن بوابتين من البلور المسحور، ويحرس كل منهما 60 فوجا من الملائكة، ويتوهج كل ملاك من هذه الملائكة ببريق الجنة. وعندما يظهر الرجل المؤمن أمام البوابتين، تنزع عنه الملابس التي دفن فيها، وتلبسه الملائكة 7 أثواب من سحابات المجد، وتضع على رأسه تاجين، أحدهما من الأحجار الكريمة واللؤلؤ، والآخر من ذهب الباراقين. وتضع في يده 8 رياحين، وتلهج بالحمد أمامه وتقول له: امض في طريقك وكل خبزك بفرح. وتقوده إلى مكان مليء بالأنهار، ومحاط ب800 نوع من الورود والريحان. ولكل مظلة تجري من تحتها 4 أنهار، أحدها من اللبن، والآخر من البلسم، والثالث من الخمر، والرابع من العسل. وتظلل كل مظلة كرمة من الذهب، وتتدلى منها 30 لؤلؤة، كل منها تتلألأ مثل كوكب الزهر. وتحت كل مظلة توجد مائدة من الأحجار الكريمة واللآلئ، ويقف عند رأس كل رجل عادل 60 ملاكا يقولون له: اذهب وكل فرحا وأنت فرح من العسل، لأنك شغلت نفسك بالتوراة، وهي أحلى من العسل. وأقل المؤمنين جمالا يضاهي يوسف، ويضاهي كذلك حبوب رمان فضي تسقط عليه أشعة الشمس. وليس هناك نور، إذ أن نور المؤمنين هو النور المشرق. ويمر المؤمنين ب4 تحولات كل يوم. في الأولى يتحول المؤمن إلى طفل، ويدخل مثوى الأطفال ويتمتع بنعيم الطفولة. ثم يتحول إلى شاب، ويدخل مثوى الشباب الذين يتمتع معهم بمباهج الشباب. ثم يصبح رجلا بالغا في ريعان الشباب، ويدخل مثوى الرجال ويتمتع بمسرات الرجولة. وأخيرا يتحول إلى عجوز، ويدخل مثوى العجائز ويتمتع بمسرات الشيخوخة. ويوجد في كل ركن من الفردوس 800,000 من الأشجار، وفي كل ركن 60 فوجا من الملائكة تغني بأصوات عذبة، وتنتصب شجرة الحياة في المنتصف وتظلل الفردوس كله. ولها 15,000 طعم، كل منها مختلف عن الآخر، وتتنوع روائحها كذلك. وترتفع فوقها 7 سحابات من المجد، وتهب عليها الرياح من كل جانب، ومن ثم ينتشر عبيرها من أحد طرفي العالم إلى طرفه الآخر. وتحتها يجلس المتعلمون ويشرحون التوراة، وتنشر فوق كل منهم ظلان، إحداهما من النجوم والأخرى من الشمس والقمر، وتفصل بينهما ستارة من سحابات المجد. وفيما وراء الفردوس تبدأ جنة عدن،
وتحتوي على 310 عوالم و7 مثاوي ل7 أصناف من المتقين. في العالم الأول الشهداء ضحايا الملوك، وفي الثانية الغرقى، وفي الثالثة يوحنا بن زاكي وتلاميذه، وفي الرابعة الذين حملوا في سحابة المجد، وفي الخامسة التائبون، وفي السادسة الشباب الذين لم يذوقوا في حياتهم طعم الخطيئة، وفي السابعة الفقراء الذين درسوا التوراة. أما بالنسبة لأقسام الفردوس السبعة فكل منها 12,000 من الأميال عرضا ومثلها طولا. في الأول يسكن المتهودون الذين دخلوا اليهودية بإرادتهم الحرة، وحيطانها من الزجاج ومكسوة بالسدر، والنبي عبدية هو المشرف على القسم الأول. والقسم الثاني مبني من الفضة ومكسوة بالسدر، وفيه يسكن من تابوا ويرأسهم الابن التائب لحزقية. والقسم الثالث مبني من الذهب والفضة، وفيه يسكن إبراهيم وإسحاق ويعقوب وكل الإسرائيليين الذين خرجوا من مصر، وكل الجيل الذي عاش في الصحراء. وفيه كذلك داود وكل أبنائه ما عدا أبشالوم، ويرأس موسى وهارون القسم الثالث. وهنا توجد آنية نفيسة من الفضة والذهب والجواهر، ومظلات وأسرة وعروش ومصابيح من الذهب ومن الأحجار الكريمة. والقسم الرابع مبني من الياقوت الأحمر الجميل، ومكسوة حوائطها بخشب الزيتون، وهنا يسكن كامل الإيمان وهم مكسوون بخشب الزيتون، لأن حياتهم كانت مرة كطعم الزيتون. والقسم الخامس مبني من الفضة والذهب، ويجري في وسطه نهر جيحون، ويفوح فيه عبير أجمل من روائح لبنان. والأغطية الفضية والذهبية على الأسرة مصنوعة من الأرجواني والأزرق ونسجتها حواء، ومن القرمزي وشعر الماعز ونسجتها الملائكة. وهنا يسكن المسايا على محفة مصنوعة من خشب لبنان، أعمدته من فضة وقعره من ذهب وكرسيه أرجواني. ومعه إلياء الذي يأخذ رأس المسايا ويضعه في حضنه ويقول له: اهدأ فالنهاية تقترب. وفي كل اثنين وخميس وفي أيام السبت وفي العطلات يأتيه يعقوب وأبناءه 12، وموسى وهارون وداود وسليمان وكل ملوك إسرائيل ويهوذا، ويبكون معه ويهدئون روعه ويقولون له: اهدأ وثق بخالقك فالنهاية تقترب. وكذلك يأتي إليه قارون ورفاقه كل أربعاء ويسألونه: كم بقي من الزمان قبل أن تحل النهاية؟ متى ستعيد إلينا الحياة وتنتشلنا من هوة الأرض السحيقة؟ ويجيبهم المسايا: اذهبوا إلى آبائكم واسألوهم، وعندما يسمعون ذلك يخجلون ولا يسألون آباءهم. وفي القسم السادس يسكن من ماتوا وهم يقومون بعمل صالح، وفي القسم السابع يسكن من ماتوا بمرض تكفيرا عن ذنوب إسرائيل. شهد اليوم الرابع خلق الشمس والقمر والنجوم، ولم تصنع هذه الأفلاك السماوية في الحقيقة في هذا اليوم، وإنما خلقت في اليوم الأول، ووضع كل منها في مكانه في اليوم الرابع. وفي البدء تمتعت الشمس والقمر بقوى وحقوق متساوية، وتكلمت القمر إلى الرب قائلة: يا رب، أي العالمين أكبر؟ أهذا العالم أم العالم الذي سيأتي؟ فأجاب الرب: العالم الذي سيأتي أكبر. فقالت القمر: يا رب، لقد خلقت عالمين أكبر وأصغر، وخلقت السماء والأرض، والسماء تفوق الأرض، وخلقت النار والماء، والماء أقوى من النار، وها أنت قد خلقت الشمس والقمر، ومن اللائق أن يكون أحدهما أكبر من الآخر. ثم رد الرب على القمر: أعلم جيدا أنك تريدين مني أن أجعلك أكبر من الشمس، وكعقاب لك فإني آمر بألا تحتفظي إلا ب1 من 60 من نورك. وردت القمر قائلة: أعاقب بهذه القسوة لأنني تكلمت بكلمة واحدة؟ فرق قلب الرب وقال: في العالم الآتي سأعيد إليك نورك، لكي يصبح نورك مرة أخرى مثل نور الشمس. لكن ذلك لم يرضي القمر، فقالت: يا رب، وكيف سيكون نور الشمس آنذاك؟ فاشتعل غضب الرب مرة أخرى وقال: ألا زلت تتآمرين ضد الشمس؟
وحياتك في العالم الذي سيأتي، فإن نوره سيصبح 7 أضعاف النور الذي يبثه الآن. ويسير الشمس في مساره مثل العريس وهو يجلس على عرش وعلى رأسه إكليل، ويصحبه 6 من الملائكة في رحلته اليومية في مواكب في كل ساعة. ولقوته فإنه يستطيع أن يكمل مساره من الجنوب إلى الشمال في لحظة واحدة، لكن 365 ملاكا يحكمونه بواسطة عدد هائل من الخطاطيف، وكل يوم يخفف أحدهم قبضته، ولذا فالشمس يجب أن يقضي 365 يوما في مساره. وسبب تقدم الشمس في دائرته أغنيته بحمد الرب التي لا تنقطع، وهذه الأغنية وحدها تجعل حركته ممكنة. ولذا فعندما أراد يشوع أن يأمر الشمس بأن يثبت في مكانه، كان عليه أن يأمره بأن يصمت ولا يغني. وللشمس وجهان، أحدهما من النار وهو موجه نحو الأرض، وآخر من البرد وهو موجه نحو السماء، ليبرد الحرارة الهائلة التي تنبعث من الوجه الآخر، وإلا فإن الأرض ستشب فيها النار. وفي الشتاء يدير الشمس وجهه الناري لأعلى، وعندما يهبط الشمس في الغرب في المساء، فإنه يغطس في المحيط ويطهر جسمه وتنطفئ ناره، فلا يكون نور ولا دفء خلال الليل. لكن بمجرد أن يصل إلى الشرق في الصباح، يغطس في نهر جار من اللهيب يبث فيه الدفء والنور فيسكبهما على الأرض، وبنفس الطريقة تطهر القمر والنجوم نفسها في نهر جار من البرد قبل أن يباشروا خدمتهم الليلية. وعندما يصبح الشمس والقمر جاهزان لبدء نوبتيهما، يمثلان متوسلين الرب ليعفيهما من المهمة، لكي لا يروا منظر الخطاة من البشر، ولا يستمر في مساريهما اليوميين إلا كرها. وعند عودتهما من حضرة الرب، يعمي بصريهما السناء الذي في السماوات ولا يستطيعان تبين طريقيهما، ولذا يطلق الرب سهاما يهتديان بنورها المتلألئ. وبسبب خطيئة الإنسان الذي يضطر الشمس لمشاهدتها أثناء سيره، فإنه يضعف مع انحداره في السماء واقتراب وقت غروبه، إذ أن الخطايا لها تأثير موهن. ويسقط من الأفق ككرة من الدم، فالدم هو علامة الفساد. ومع انطلاق الشمس في مساره في الصباح، تلمس أجنحته أوراق الأشجار التي في الفردوس، وتنتقل اهتزازاتها إلى الملائكة وإلى الهيوت المقدس، وكذلك إلى الأشجار والنباتات التي على الأرض، وإلى كل الكائنات على الأرض وفي السماء. وهذه هي الإشارة إليهم جميعا بأن يرنوا بأبصارهم لأعلى، وبمجرد أن يروا الاسم الذي لا يمحى المنقوش على الشمس، فإنهم يرفعون أصواتهم منشدين بحمد الرب. وفي اللحظة نفسها يسمع صوت سماوي يقول: ويح بني البشر الذين لا يتفكرون في جلال الرب، مثل هذه الخلائق التي ترتفع أصواتها الآن عاليا بالتمجيد. وطبعا لا يسمع الإنسان هذه الكلمات، مثل قلة إدراكه لاحتكاك الشمس بالعجلة المربوطة فيها كل الأجرام السماوية، رغم أن الضجيج الذي ينتج عنها عال بشكل فائق. وينتج هذا الاحتكاك بين الشمس والعجلة ذرات الغبار التي نراها تتراقص في شعاع الشمس، وهي تحمل الشفاء للمرضى، وهي الشفاء الوحيد الذي خلق في اليوم الرابع، وقد كان في مجمله يوما تعيسا، وخصوصا للأطفال ويصيبهم بالأمراض. وعندما عاقب الرب القمر بتصغير نورها، لم تصبح مكافئة للشمس كما كانت في الأصل، وسقطت وانحل عن جسدها خيوط رقيقة، وهذه هي النجوم. في اليوم الخامس أخذ الرب الماء والنار، ومنهم صنع أسماك البحر والحيوانات التي في الماء أكثر كثيرا في العدد من الحيوانات على الأرض. ولكل فصيلة على الأرض توجد فصيلة مناظرة لها في الماء، كما أنه توجد فصائل عديدة في الماء فقط. والحاكم على الحيوانات البحرية هو اللقيائيان، وقد صنع في اليوم الخامس مع كل الأسماك الأخرى. وقد خلق في الأصل من ذكر وأنثى مثل كل الحيوانات الأخرى، لكن عندما ظهر أن زوجين من هذه الوحوش قد يقضيان على الأرض بقوتيهما المتحدة، قضى الرب على الأنثى وترك الذكر.
واللقيائيان هائل الحجم لدرجة أنه لكي يروي عطشه يحتاج إلى كل المياه التي تتدفق من نهر الأردن إلى البحر، ويتكون غذاؤه من السمك الذي يتصادف أن يمر بين فكيه. وعندما يكون جائعا ينفث أنفاسا ساخنة من منخره تجعل مياه البحر العظيم تغلي من السخونة. ورغم جسامة البهيموت وهو الوحش الآخر، فإنه لا يطمئن ويأمن على نفسه إلا بعد أن يروي اللقيائيان ظمأه. والشيء الوحيد الذي يستطيع أن يخيفه هو أبو شوكة، وهو سمكة صغيرة خلقت لهذا الغرض، ومنه يخاف خوفا شديدا. لكن اللقيائيان ليس مجرد حيوان ضخم، وإنما بديع الخلقة كذلك، فزعانفه تشع ضوءا مبهرا يغطي على نور الشمس، كما أن عينيه تشعان بريقا يضيء البحر غالبا على نحو مفاجئ. والأعجب أن هذا الحيوان الرائع هو العوبة الرب الذي يتسلى به. وهناك شيء واحد فقط يجعل اللقيائيان منفرا، وهو رائحته الكريهة، وهي قوية لدرجة أنها لو نفذت إلى الفردوس فستحيله إلى مكان يستحيل الإقامة به. والغرض الحقيقي الذي خلق من أجله اللقيائيان هو أن يقدم كنزل للمتقين في العالم الذي سيأتي. وقد وضعت الأنثى في ماء مملح للتخليل بمجرد أن قتلت، وذلك لكي تحفظ حتى يحين الوقت الذي يتم الاحتياج فيه إلى لحمها. وعندما تحين ساعة ذكر اللقيائيان الأخيرة، يستدعي الرب الملائكة ليقاتلوا الوحش، لكن ما إن ينظر إليهم اللقيائيان إلا ويفر خائفين. ثم إنهم يعودون إليه بالسيوف ولكن دون جدوى، إذ أن حراشف ظهره تستطيع ثني الصلب وكأنه قش. وسوف يفشلون كذلك عندما يحاولون قتله برميه بالسهام وبالحجارة، فمثل هذه القذائف سترتد عنه دون أن تترك أدنى أثر على جسده. وسيشعر الملائكة بالإحباط ويتخلون عن القتال، ولذلك سيأمر الرب اللقيائيان والبهيموت بالدخول في معركة، وسينتج عن ذلك موت الاثنين، فيموت بهيموت بضربة من زعانف اللقيائيان، بينما يموت اللقيائيان بضربة من ذيل بهيموت. ومن جلد اللقيائيان سينشئ الرب خيام تظلل جماعات المتقين أثناء استمتاعهم بتناول أطباق من لحمه، وستكون الكمية المخصصة لكل واحد من المتقين متناسبة مع شهيته، ولن يحسد أحدهم الآخر بسبب كبر نصيبه. وما يتبقى من جلد اللقيائيان سيمد فوق أورشليم كمظلة، وسيضئ النور المنبعث منها العالم كله. وما يتبقى من لحمه بعد أن يشبع المتقين سوف يوزع على بقية الناس ليتاجروا فيه. وفي نفس اليوم مع الأسماك خلقت الطيور، إذ أن هذين النوعين من الحيوانات مرتبطان ارتباطا وثيقا، فالسمك صنع من الماء، أما الطيور فمن تربة سبخة مشبعة بالماء. وكما أن اللقيائيان هو ملك الأسماك، فكذلك الزيز هو حاكم على الطيور، واسمه يأتي من المذاقات العديدة التي يتميز بها لحمه. والزيز هائل الحجم كاللقيائيان، وتستقر رجلاه على الأرض بينما يصل رأسه إلى عنان السماء. وجناحاه ضخمان لدرجة أنه عندما يبسطهما يحجبان الشمس، وهما يحميان الأرض من عواصف الجنوب، وبدونهما لن تستطيع الأرض مقاومة الرياح التي تهب من هناك. وذات مرة سقطت بيضة زيزو على الأرض وانكسرت، وغمر السائل الذي تدفق منها 60 مدينة، كما أن الصدمة أدت إلى انسحاق 300 شجرة أرز، ولحسن الحظ لا تقع مثل هذه الحوادث كثيرا. وللزيز اسم آخر هو رينانين، لأنه هو المغني السماوي، وبسبب علاقته بالمناطق السماوية يطلق عليه أيضا اسم سكوى. ومثل اللقيائيان، فإن الزيز هو وجبة شهية ستقدم للمتقين في نهاية الزمان، لتعويضهم عن الحرمان الذي فرضه عليهم الامتناع عن تناول الطيور غير النظيفة. كما خلقت الأسماك من الماء والطيور من الأرض السبخة الممتزجة جيدا بالماء، خلقت الثدييات من الأرض الجامدة. وكما أن اللقيائيان هو الممثل الأشهر لجنس الأسماك، وزيز لجنس الطيور،
فإن بهيموت هو أشهر ممثل لجنس الثدييات. وبهيموت يضاهي اللقيائيان بالقوة، ويجب أن يتم منعه من التكاثر وإلا فلن يدوم العالم. وبعد أن خلقه الرب ذكرا وأنثى حرمه فورا من الرغبة في التكاثر، وهو متوحش لدرجة أنه يحتاج إلى نتاج 1000 جبل لطعامه اليومي. وكل الماء الذي يتدفق في مجرى نهر الأردن لا يكفيه إلا لجرعة واحدة، ولذا فقد كان من الضروري تخصيص نهر بالكامل له، وهو نهر ينبع من الجنة ويسمى اليوبيل. وبهيموت أيضا مقدر له أن يقدم للمتقين كفاتح شهية، لكنهم قبل أن يستمتعوا بتناول لحمه سيسمح لهم بمشاهدة ذلك الصراع المميت بين اللقيائيان وبهيموت، وذلك كمكافأة لهم على حرمان أنفسهم من مشاهدة مباريات المصارعة في الدنيا. وليست اللقيائيان والزيز وبهيموت هي الوحوش الوحيدة، لكن هناك وحوش أخرى عديدة مدهشة أيضا مثل الريم، وهو حيوان عملاق لا يوجد منه سوى زوجين 2 فقط، ولو كان هناك أكثر لما استطاع العالم حماية نفسه منها. ولا يحدث الجماع بينهما إلا مرة واحدة كل 70 سنة، إذ أن الرب أمر بأن يكون كل من ذكر الريم وأنثاه في طرف من أطراف الأرض، أحدهما في الشرق والآخر في الغرب. وينتج عن الجماع موت الذكر، فبعد أن تحبل الأنثى تعضه ويموت من أثر العضة، وتظل حبلى لما لا يقل عن 12 عاما، وفي نهاية تلك الفترة الطويلة تلد توأمين أنثى وذكرا. وفي العام الذي يسبق ولادتها تصبح غير قادرة على الحركة، وتكاد تموت من الجوع، لولا أن اللعاب الذي يسيل من فمها يخصب الأرض بقربها، وتجعلها تنبت ما يكفيها من طعام. ولعام لا تستطيع أن تفعل سوى التقلب من جنب لجنب، إلى أن ينفجر بطنها في النهاية، ويخرج منه التوأمان، وهكذا يكون ظهورهما علامة على موت الأم. وهي بهذا الموت تفسح مكانا للجيل الجديد، والذي كتب له هو أيضا أن يعاني من نفس المصير الذي لاقاه الجيل السابق. وبعد الولادة مباشرة يذهب أحدهما شرقا والآخر غربا، فلا يلتقيان إلا بعد انقضاء 70 عاما، ثم يتكاثران ويموتان. ومن أطرف المخلوقات إنسان الجبل، وهيئته هي نفس هيئة الإنسان، لكنه مثبت في الأرض بحبل سري تتوقف عليه حياته. ويبقي هذا الحيوان نفسه على قيد الحياة بما تنتجه الأرض من حوله، ولأبعد ما يسمح به قيده، ولا يجرؤ مخلوق على الاقتراب من حبله، إذ أنه يمسك بكل ما يقترب منه ويفتك به. ولكي يقتل يجب أن يقطع الحبل بقذفه بالسهام من بعيد، فيموت وسط تأوهاته وأناته. ومن بين الطيور فإن العنقاء هو الأروع، إذ أنه عندما أعطت حواء كل الحيوانات بعضا من ثمار شجرة المعرفة، وكان العنقاء هو الطائر الوحيد الذي رفض أن يأكل منها، وقد كُفئ بالحياة الأبدية. وعندما ينقضي من عمره 1000 سنة، ينكمش جسده ويتساقط ريشه إلى أن يصبح صغيرا كالبيضة، وهذه هي نواة الطائر الجديد. ويسمى العنقاء أيضا حارس الكرة الأرضية، فهو يدور مع الشمس في مساره، ويفرد جناحيه ليلتقط الأشعة النارية للشمس، ولو لم يكن موجودا لاعتراض هذه الأشعة، فما كان الإنسان ليبقى على قيد الحياة. وعلى جناحه الأيمن نقشت الكلمات التالية بحروف ضخمة: لم تخلقني الأرض ولا السماء، ولكن أجنحة النار. ويصف أخنوخ طيور العنقاء وكان قد رآها عندما رفع إلى السماء بأنها مخلوقات طائرة رائعة وغريبة في مظهرها، لها أقدام وذيول كالأسود ورؤوس كالتماسيح، ومظهرها أرجواني اللون كقوس قزح، وأجنحتها كأجنحة الملائكة، وكل منها يرافق عربة الشمس ويشعان الحرارة والندى كما أمر الرب. وفي الصباح عندما يبدأ الشمس مساره اليومي، يغني طيور العنقاء ويخفق كل طائر بجناحيه فرحا بمانح الضوء، ويغنون أغنية بأمر الرب. ومن بين الزواحف فإن السلمندر والشمير هما الأروع.
وينشأ السلمندر من نار من خشب الريحان أبقيت مشتعلة بدون انطفاء طوال 7 سنين بواسطة فنون سحرية. ورغم أنه لا يزيد عن الفأر في حجمه، فقد منح خواص غريبة. فمن يلطخ نفسه بدمه لا يجرح، كما أن الشبكة التي يحيكها تكون حماية من النار. وقد تباهى الناس الذين كانوا يعيشون في زمن الطوفان بأنه لو وقع طوفان من النار فسوف يحمون أنفسهم بدم السلمندر. ويدين الملك حزقيا بحياته للسلمندر، فقد رماه أبوه الشرير الملك آحاز في نيران مولوخ وكان سيحترق لولا أن أمه دهنته بدم السلمندر، ولذا لم تستطع النار أن تؤذيه. خلق الشمير في وقت الزوال في اليوم السادس للخلق، وهو بقدر سنبلة الشعير، وتملك الخاصية لقطع أصلب أنواع الماس، ولهذا السبب يستخدم في الصدرية التي لا يرتديها إلا كبار الكهنة. وفي البداية تكتب أسماء القبائل 12 بالحبر على الأحجار الكريمة التي سترصع بها الصدرية، ثم يمرر الشمير فوق الخطوط فتنقش. وقد استخدم الشمير أيضا لقطع وتشكيل الحجارة التي بني منها هيكل سليمان، لأن الشريعة تحظر استخدام أي أدوات حديدية في العمل بالهيكل، ولا يمكن أن يحفظ الشمير في أي أوعية معدنية أو حديدية، وإلا فجر هذه الأوعية إلى قطع، وإنما يحفظ ملفوفا في قماش من صوف في سلة من الرصاص مملوءة بنخالة الشعير. وقد حفظ الشمير في الفردوس إلى أن احتاجه سليمان. وعند دمار الهيكل اختفى الشمير، وقد لقي التاحاش نفس المصير، وهو لم يخلق إلا ليستخدم جلده في بناء الهيكل، وما أن يكتمل بناء الهيكل إلا ويختفي. وله قرن في جبهته، وكان ملونا بألوان زاهية مثل عرف الديك الرومي، وكان ينتمي لطبقة الحيوانات النظيفة. وبين الأسماك توجد مخلوقات رائعة مثل ماعز البحر والدلافين، فضلا عن اللقيائيا. والدلافين نصفها بشري ونصفها سمكة، بل إنها قد جامعت البشر، ولذا تسمى أيضا أبناء البحر. ورغم أن كل فصائل عالم الحيوان قد خلقت في اليومين الأولين من أيام الخلق الستة، فإن العديد من خصائص بعض الحيوانات لم تظهر إلا فيما بعد. فالقطط والفئران وهم أعداء كان في الأصل أصدقاء، ولعداوتهما اللاحقة سبب محدد. فذات مرة وقف الفأر أمام الرب وتكلم قائلا: أنا والقطة شريكان، ولكن ليس لدينا الآن ما نأكله. أجابه الرب: إنك تتآمر ضد رفيقتك، لا لشيء إلا لتأكلها، وكعقاب لك فهي التي ستأكلك. فرد الفأر قائلا: يا رب، فيما أخطأت؟ أجابه الرب: أيها الزاحف القذر، كان لابد أن تعتبر بما حدث للقمر، التي فقدت جزءا من نورها لأنها تكلمت بالسوء في حق الشمس، وما فقدته أعطي لخصمها، وما تضمره من سوء تجاه رفيقتك ستعاقب عليه بنفس الطريقة، وبدلا من أن تأكلها ستأكلك هي. قال الفأر: يا رب، أسينقرض كل جنسي؟ أجابه الرب: سأخذ حذري لتبقى منكم بقية. ومن غضبه عض الفأر القطة التي القت بنفسها عليه ومزقته بأسنانها، فرقد جثة هامدة. ومنذ تلك اللحظة صار من طبيعة الفأر الرعب من القطة، إلى درجة أنه لا يحاول حتى أن يدافع عن نفسه ضد هجومها عليه، ويبقى دائما مختبئا. وبالمثل كان الكلب والقطة صديقين حميمين، ولم يصبحا عدوين إلا فيما بعد. وقد حدث أن كليهما لم يجد ما يأكله طوال 3 أيام، ولذلك اقترح الكلب أن يفض الصحبة التي بينهما. ورأت القطة أن تذهب إلى آدم الذي سيكون في بيته بكل تأكيد ما يكفي لتأكله، بينما رأى الكلب أن يجرب حظه في مكان آخر. وقبل أن يفترقا تعاهدا على أن لا يذهبا إلى نفس السيد أيا كانت الظروف. وأقامت القطة مع آدم، ووجدت في بيته من الفئران ما يرضي شهيتها. وعندما رأى آدم عظم فائدتها في طرد الفئران والقضاء عليها، عاملها آدم بألطف ما يكون. أما الكلب فقد عاش أياما سوداء، فقد قضى الليلة الأولى في كهف الذئب الذي سمح له بالمبيت ليلته عنده،
وفي الليل سمع الكلب وقع أقدام، فأخبر مضيفه الذي أمره بطرد الدخلاء، وكانوا حيوانات مفترسة، وكاد الكلب يفقد حياته. وفر الكلب من بيت الذئب خائبا ولجأ إلى القرد، لكنه رفض أن يؤيه عنده ولو لليلة واحدة، واضطر إلى التماس كرم ضيافة النعجة. ومرة أخرى يسمع الكلب وقع أقدام في منتصف الليل، ونهض مطيعا أمر مضيفه ليطارد الدخلاء ويطردهم. ونبه نباح الكلب الذئاب إلى وجود النعجة، فتسبب في موتها بحسن نية، وهنا فقد آخر صديق له. وظل ليلة بعد أخرى يلتمس المأوى دون أن يجد بيتا، وفي النهاية قرر اللجوء إلى بيت آدم الذي وافق أن يأويه ليلة واحدة. وعندما اقتربت الحيوانات المفترسة من البيت في ستر الظلام وبدأ الكلب ينبح، استيقظ آدم وطردها، لذلك أمره آدم بالبقاء معه إقرارا بفائدة الكلب. لكن ما إن علمت القطة بوجود الكلب في بيت آدم، إلا وبدأت تتشاجر معه وتوبخه على نقضه للعهد بينهما. وبذل آدم ما في وسعه لتهدئة القطة، فأخبرها أنه هو الذي دعا الكلب ليقيم معهما، وأكد لها أنها لن تخسر مطلقا بوجود الكلب، فقد كان يريد أن يقيم كلاهما معه. لكن كان من المستحيل إرضاء القطة، ووعدها الكلب ألا يلمس شيئا خصص لها، لكنها أصرت على أنها لا يمكن أن تقيم في نفس المنزل مع لص مثل الكلب، وأضحت المناوشات بين الكلب والقطة أمرا يوميا معتادا. وفي النهاية لم يعد الكلب يحتمل ذلك، وغادر بيت آدم ولجأ إلى شيث، حيث رحب به كثيرا. وظل الكلب من مقامه في منزل الشيث يسعى لإعادة وئام القطة، لكن دون جدوى، ولذلك انتقلت العداوة بين الكلب الأول والقطة الأولى إلى كل ذريتهما إلى يومنا هذا. حتى السمات البدنية لبعض الحيوانات لم تكن سمات أصلية لها، لكنها وجدت بسبب شيء حدث لاحقا على أيام الخلق. فكان للفأر في البداية فم مختلف تماما عن فمه الحالي، فعلى ظهر سفينة نوح كان الفأر وزوجته يجلسان ذات مرة بجوار القطة، التي تذكرت فجأة أن أباها كان معتادا على أكل الفئران، واعتقدت أن لا جناح عليها في الاقتداء به. فقفزت على الفأر الذي بحث دون جدوى عن جحر يختبئ فيه، ثم حدثت المعجزة، وظهر جحر لم يكن موجودا من قبل، وهرب الفأر إلى داخله. لكن القطة لاحقت الفأر، ورغم أنها لم تستطع أن تتبعه إلى داخل الجحر، فإنها دست فيه مخالبها وحاولت أن تخرج الفأر من مخبئه. عندئذ فتح الفأر فمه بسرعة على أمل أن يدخل فيه مخلب القطة لئلا تستطيع غرس مخالبها في لحمه، ولكن لأن تجويف فمه لم يكن واسعا بما يكفي، نجحت القطة في شق وجنتي الفأر بمخالبها. ولم يساعدها ذلك كثيرا في أكله، وإنما ساعدها فقط في توسيع فم الفأر. عندئذ هرب الفأر ثم ذهب إلى نوح وقال له: يا أيها الرجل التقي، أحسن إلي وأعد خدي الذي شقته القطة عدوتي. فأمره نوح بأن يحضر شعرة من ذيل الخنزير ويصلح بها التلف، ولهذا السبب جاء الخط الذي يشبه الغرز المخيطة بجوار فم كل فأر إلى يومنا هذا. والغراب حيوان آخر تغير مظهره أثناء رحلته على ظهر السفينة، فعندما رغب نوح في أن يبعثه لينظر حالة المياه، اختبأ تحت جناحي النسر، ومع ذلك فقد وجده نوح وقال له: اذهب وانظر إن كانت المياه قد انحسرت. ناشده الغراب قائلا: أما وجدت غيري من بين جميع الطيور لترسله في هذه المهمة؟ فأجابه نوح: ليس لي سلطان إلا عليك وعلى اليمامة. لكن الغراب لم يقتنع وقال لنوح بوقاحة كبيرة: إنما ترسلني لألقى حتفي وتصبح زوجتي في خدمتك. وعندها لعن نوح الغراب وقال: فليلعن الرب فمك الذي نطق بالسوء معي، فلا تستطيع مجامعة زوجتك إلا من خلاله. وقالت كل الحيوانات على السفينة آمين. ولهذا السبب تسيل كمية من اللعاب من فم ذكر الغراب إلى فم الأنثى خلال عملية الجماع، ولا تحبل الأنثى إلا بهذه الطريقة.
والغراب حيوان غير جذاب، وهو قاس مع صغاره طالما لم تغطى أجسامهم بعد بالريش الأسود، رغم أن الغربان يحب بعضها البعض كقاعدة عامة. ولذا يولي الرب الغربان الصغار حمايته الخاصة، ويخرج من برازها يرقات تتغذى عليها خلال الأيام الأولى بعد ولادتها، إلى أن ينقلب ريشها الأبيض لأسود، وتدرك آباؤها أنها صغارها وذريتها فتهتم بها. كذلك فإن على الغراب أن يلوم نفسه لهذه العرجة في مشيته، فقد لاحظ الخطوات الرشيقة لليمامة وحاول أن يقلدها حسدا لها. وكانت النتيجة أنه كاد يكسر عظامه دون أن ينجح مطلقا في التشبه باليمامة، فضلا عن تسببه في احتقار الحيوانات الأخرى له. وأثار فشله سخريتهم، ثم قرر أن يرجع إلى مشيته، لكنه كان قد نسيها، فلا هو استطاع أن يمشي بهذه ولا تلك، وأصبحت مشيته حجلا بين المشيتين. والثور كذلك هو أحد الحيوانات التي تغيرت على مر الزمن، ففي الأصل كان الشعر يملأ وجهه بالكامل، لكن لم يعد هناك الآن أي شعر على أنفه، وذلك لأن يشوع قبله على أنفه أثناء حصار أريحة، وكان يشوع رجلا ثقيلا إلى درجة هائلة، ولم تستطع الخيول ولا الحمير ولا البغال أن تحتمله، وكانت كلها تخر تحت ثقله. وفعل الثور ما لم يستطيع فعله، وعلى ظهره ركب يشوع ماضيا في طريقه إلى حصار أريحة، وقبله على أنفه عرفانا بجميله. والأفعى كذلك هي مختلفة عما كانت عليه، فقبل سقوط الإنسان كانت أذكى الحيوانات التي خلقت، وكانت تشبه الإنسان في هيئتها كثيرا، فكانت تقف منتصبة، وكانت ذات حجم غير عادي. وفيما بعد فقدت المزايا العقلية التي كانت تتميز بها عن الحيوانات الأخرى، كما أنها انحطت في خلقتها عندما حرمت من قدميها. وبينما جلب مكر الأفعى عليها سوء العاقبة، فإن دهاء الثعلب قد نفعه في مواقف كثيرة صعبة. فبعدما ارتكب آدم خطيئة العصيان، سلم الرب عالم الحيوان كله إلى سلطة ملك الموت، وأمره أن يرمي زوجين من كل نوع في الماء، وهكذا صار له هو وليفياثان السيطرة على كل ما له حياة. وعندما هم ملك الموت بتنفيذ الأمر الإلهي على الثعلب، بدأ الثعلب يبكي بحرقة، وسأله ملك الموت عن سبب دموعه، فقال له الثعلب إنه كان ينوح حزنا على المصير المؤسف الذي لقيه صديقه، وأشار إلى صورة ثعلب منعكسة في الماء، فتركه ملك الموت مقتنعا بأن أحد أفراد عائلة الثعالب قد ألقي بالفعل في الماء. وحكى الثعلب للقطة عن خدعته ففعلتها مع ملك الموت، ولذا لم يتم تمثيل القطط ولا الثعالب في الماء، بينما تم ذلك مع كل الحيوانات الأخرى. كل ما خلق الرب له قيمته، حتى الحيوانات والحشرات التي تبدو عديمة النفع ومؤذية من النظرة الأولى، لها مهمة يجب أن تتمها. فالحلزون يجرجر وراءه سائل رطب أثناء زحفه، وباستخدامه ينفع كعلاج للدمامل. ولدغة الزنبور تعالجها الذبابة المنزلية عندما تسحق وتوضع على الجرح. أما الجرجسة، تلك المخلوقة الضعيفة التي تأكل الطعام ولا تتبرزه أبدا، فهي علاج ناجح ضد سم الأفعى، بينما السحالي هي المصل المضاد للعقارب. وليست كل المخلوقات تخدم الإنسان وتساهم في راحته فقط، لكن أيضا فإن الرب يعلمنا الحكمة بواسطة بهائم الأرض وطيور السماء، وقد أنعم على العديد من الحيوانات بسمات أخلاقية حميدة ليقتدي بها الإنسان. ولو لم تكن التوراة قد أوحيت إلينا، لكنا تعلمنا احترام آداب الحياء من القطة التي تغطي برازها بالتراب، واحترام ملكية الآخرين من النمل الذي لا يتعدى أبدا على مخزون غيره من النمل، واحترام السلوك المهذب من الديك الذي كلما أراد أن يجامع الدجاجة يعدها بأن يشتري لها عباءة طويلة. أما اللقلق فيجب أن تقتدي به في شيئين، فهو يحمي طهر حياته الأسرية في حماس، وهو رؤوف ورحيم برفيقته. وحتى الضفدع يمكن أن يكون معلما للإنسان،
فإلى جانب الماء تعيش فصيلة من الحيوانات لا تتكون إلا من مخلوقات مائية، وعندما يلاحظ الضفدع أن أحدها جائع، يذهب إليه طواعية ويقدم نفسه طعاما له. وقد أوجد الرب العالم كله لمجده، ولكل مخلوق ترنيمة الحمد الخاصة به، التي يثني على الخالق بها. فالسماوات والأرض والجنة والنار، والصحراء والمزارع والأنهار والبحار، لكل منها طريقته الخاصة في تعظيم الرب. وترنيمة الأرض هي: من أقاصي الأرض سمعنا ترنيمة المجد للرب، ويصيح البحر قائلا فوق أصوات مياه عديدة، والأمواج الهائلة في البحر، فالرب في العلاء قادر. كذلك فإن الأجرام السماوية والعناصر تصرح بحمد خالقها، ويقول الشمس: يقف الشمس والقمر ثابتين كل في مكانه عند نور سهامك، وهي تنطلق عند إشراق رمحك اللامع. وتغني النجوم قائلة: أنت الرب، أنت وحدك خلقت السماوات بكل ملائكتها، والأرض وكل ما عليها، والبحار وما فيها، وأنت تحفظها جميعا، والملأ السماوي يعبدك.